السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. رجعت لكم بأكلة خفيفة نظيفة لذيذة تعلمتها من أمي، الله يخلينا إياها ويخلي لكم إياهم، أمكم وأبوكم ويرحمهم ويحميهم ويغفر لهم. قولوا آمين كلهم. شو هي عبارة عن كبة نية بلا لحمة، سهلة كتير ما بدها شي. عندنا نحن برغل ناعم كاسة، حطينا له كاسة مية مغلية خليناه حتى يصير طري كتير. عندنا شوية كمون معلقة صغيرة، عندنا معلقة صغيرة فلفل حلب، هذا حلو، شايفين شلون؟ عندنا نص كاسة جوز، معلقة كبيرة دبس فليفلة، زيت حسب الرغبة، عندنا نص معلقة لثلاث ارباع المعلقة ملح، أكثر أو أقل أنتم بدكم، بندوراية، فليفلاية حلوة حمراء، جزرة وبصلة. هدول كلهم بنخلطهم مع بعضهم بطاحونة الكبة وبنساويها أحلى كبة نية بلا لحمة طيبة جدا. هلا على رمضان يلا بنبدأ على بركة الله. بنقيم السبل تبع جزرة والراس تبع الفليفلاية الحلوة، بنقيم البزر، بنقسم البصلة شاف مشان تفوت الماكينة، وكمان الجزرة بنقسمها شاف صغيرة، بندوراية كمان شاف صغيرة، الفليفلاية كمان. هذا بنحط فلفل حلبي أحمر مو حد هذا، هاي معلقة صغيرة، معلقة صغيرة كمون تقدير يعني، هاي معلقة دبس فليفلة، ونص معلقة يعني بنكتر بنقلل لحد اللي بده حسب الرغبة، ونشوف بنخلطهم. طبعا بدنا فلفل 7 بهارات. وين هون يا ترى؟ وين هون؟ مين أخذون؟ كانوا هون. لقيتوها خشنة حطوا لها زيت. شايفين محلاها؟ شوف محلاها، شوف محلاها حلوة. هلا بندوقها بس لا تتجانس مع بعضها، نفردها بصحن وبنزينها. بدكم تحطوا لها شوية زيت حطوا لها شوية زيت، ونروح نشوف مين أخذ لي الفلفل و7 بهارات. لا تروحوا راجعين لكم. هاي 7 بهارات، وهاي الفلفل أسود. نخلط نفردها بصحن. هلا سكبناها بصحن، عملناها شوية ديزاين حلو، نحط عليها شوية زيت، معكم بقدونس تازة بصير، أخضر نعناع، هاي جوز كمان نحط على النص، يعني انتو تفننوا شو ما بدكم تحطوا. عندكم رمان، بموسم الرمان حطوه كمان، إن شاء الله تعجبكم.
تساووا بيتكم تدعونا. لا تنسون الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. الله يتقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا لقرآننا ويديم نعمه علينا ولا آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.